نحن في تونس هذا ماهوش موجود. العملية السياسية tellement متعفنه و tellement نشوفوا في حاجات flagrantes، معناها normalement في معناها خطاب سياسي normalement يكملوا يتعدى النيابة العمومية في تونس. normalement نحطوا في كل بلاتو مساعد وكيل جمهورية راقب الخطاب السياسي، لانه فظاعات تتهم حزب سياسي ولا معناها. اي ما معناها نص ساعات الحكايات تاع امن دولة وارهاب وحاجات. نفدلكوا بهم عادي، ونفدلكوا بهم عادي، ونختموا البلاتو عادي، ونسمعوا عمليات نتاع ابتزاز سياسي تصير معناها في البلاتوات، وناس عادي يجي يتهم في كتلته هو، ساعات في كتلة حزب حاكم معاه، فما ناس نعرفوها مع شفيق جراي، عادية معناها المسالة وتتعدى. في دول تحترم نفسها الناس هذه كل تعدى تحقيق. العملية السياسية في تونس tellement متعفنه، tellement الكلام هذا حتى حد ما ينجم يقوله في التلفز، لانه peut-être ما عادش يطلع في التلفزة، peut-être الحظوه السياسية اللي عنده. ونحن عندنا مشكلة الناس كل في اطار التوافق العام هذا اللي عندنا 3 سنين ونحن فيه ولا 4، داخلين في العام الرابع. نحن التوافق العام الناس الكل تحب تكون اصدقاء الجميع، الكل يريد ان يكون صديق الكل، لانه ما تعرفش على التحالفات، ما تعرفش على الوضع. شكون قال لك النهضة والنداء يتقابلوا؟ اختاني انا خويا كلام الجارح هذا علاش نقول فيه؟ خلينا الناس كل امورنا مريقل. هذا يخلوا زوز مسائل، انه الناس، انه الشباب يهجر العمل السياسي.